فأعظم ما يستخرج به السحر الدعاء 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 الدعاء. أوصي إخواني الذين يسمعون كلامي في هذا المكان وفي هذا المنبر المبارك أن المبتلى عليه بالانطراح بين يدي الله عز وجل بالدعاء، وأحدد لهم 5 أماكن في الدعاء. 1، الدعاء في ثلث الليل الأخير يوم ينزل ربنا إلى السماء الدنيا يقول من يدعوني فأستجيب له، الله. من يسألني فأعطيه، من يدعوني فأستجيب له. طيب ناديه في هذا الوقت اللي الله جل وعلا يقول من يدعوني، من يسألني، اسأله، قل يا شافي اشفني وعافني واذهب ما فيني. وقت ثلث الليل الأخير. عند الأيام هذه عند الإفطار بين الأذان والإقامة، بين الأذان والإقامة. والأمر الرابع عند قضية آخر ساعة من الجمعة، وهذا في كثير من الناس يفرطون في هذا الوقت. الحين المريض عند استعداد أن يسافر من السعودية إلى أمريكا ويركب الطيارة 12 ساعة ويتحمل ويأكل أدوية والعلاجات. من منا من هو مكروب جاء وجلس من بعد صلاة العصر في المسجد أو جلست المرأة في مصلاها وناجت ربها وأكثرت من الاستغفار والصلاة والسلام على خير الأنام؟ ألم يقل صلى الله عليه وسلم قال يا رسول الله كم أجعل لك من صلاتي؟ قال ربعها ثلثها، قال كلها، قال تكثى همك يا الله ويغفر ذنبك. هذا الهم اللي موجود عندك يزول. أنا عندي مهموم بالدين، وأنا مهموم بالمرض، وأنا مهموم بالسحر. أزله بكثرة إيش؟ آخر ساعة من الجمعة بكثرة الاستغفار والصلاة على النبي المختار صلى الله عليه وسلم، وبالانطراح بين يدي الله عز وجل بالدعاء. وأما الأمر الخامس يكثر الدعاء صاحب الشأن. يوصى الخامس، الأمر الخامس، لأن الله يقول أمن يجيب المضطر، وهذا وقت اضطرار اللي هو مضطر. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء.